يسرني ان انا اقدم استاذتي وزميلتي الفاضله واختي الاستاذه الدكتوره ماجده الصيفي، استاذ البيدياتريك بالمونولوجي عين شمس يونيفرسيتي، وهي هتكلمنا عن الكرونيك كوف. استاذه الدكتوره ماجده الصيفي. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد. بحب أرحب بالجميع باسم جمعية عين شمس لأمراض صدر الأطفال لمؤتمرنا لسنة 2021، وإن شاء الله يكون ناجح وموفق زي كل سنة. برحب بكل الضيوف السبيكرز، هم مش ضيوف، هم أصحاب بيت إن شاء الله، بكل السبيكرز الديستنجويشد اللي هيشرفونا بإذن واحد أحد إن شاء الله. وبحب اشكر زمايلي اللي هم القائمين على اللي هم ورا نجاح هذا المؤتمر، واللي هم بيحضروا للمؤتمر كل عام: استاذ دكتور ثروت دراز، استاذه الدكتوره ايمان فوده، استاذ دكتور ايهاب خيري، واستاذه الدكتوره مي نصار، وكل الشباب اللي معاهم اللي هم ورا نجاح هذا المؤتمر عام وراء العام. بحب كمان أشكر أستاذتي أستاذة الدكتورة كريمة عبد الخالق، اللي هي مؤسسة تخصص صدر الأطفال في طب عين شمس، اللي هي بعديها جت أجيال بقى نتمنى أن هي تكون مشرفة زي ما هي كانت دايما مشرفة. كمان بحب يعني أفتقد وأنعي أستاذي أستاذ الدكتور يحيى الجمل، اللي توفي يوم في مارس، وبنعي فيه طبعا الأستاذ العالم الكبير الخلق الدمث، وبنعي فيه الأب اللي احنا كلنا مفتقدينه، وربنا يتغمده برحمته إن شاء الله، ويتغمد ويحتسبه من الشهداء مع كل شهدائنا من فيروس كورونا. النهارده هبتدي باذن الله، هتكلم على الكرونيك كاف ان تشيلدرن، وهتكلم على الجايد لاينز ابديتس ان شاء الله، يبقى علم ينتفع به. الكحه طبعا دي حاجه مهمه جدا بالنسبه للاطفال، عرض مهم جدا بالنسبه للاطفال، وهو مهم ليه؟ للناس كلها، لان هو the first mechanism protective mechanism للايرويز، وهو عباره عن rapid expulsion of air from the lungs. وفايدته ايه؟ انه to clear the airways of fluid, mucus or irritating bacteria، ودايما طبعا بيحصل in crops او in succession. معلومتين كده عن الكحه بسرعه كعرض، اللي هي within the top 5 causes for numbers of doctor visits، من اهم 5 اسباب اللي بتخلي الاطفال ياخدوا امهاتهم ويروحوا لمستشفى الاطفال. الاموال اللي بتصرف على ادويه الكحه اللي هي اوفر ذا كاونتر، مش هتصدقوا قد ايه، 40 بليون دولار كل سنه. وفي اليو كي حسبوا انه 92% من الاطفال لازم في خلال اول 5 سنين من حياتهم بيروحوا لطبيب الاطفال عشان الكحه. فده يوري لنا اهميه هذا العرض بالنسبه لنا كدكاتره اطفال. الكحه لها انواع كثيره، احنا النهارده هنتكلم على الكرونيك كاف عند الاطفال. الحقيقه نسبتها مش معروفه قد ايه بالظبط، لكن it is estimated to be 10%. بتسبب ايه الكاف دي؟ ليه هي مزعجه الكاف as a symptom؟ بتسبب sleep disturbance للطفل وللعيله كلها، ولما الكحه بتبقى قويه جدا ممكن تسبب syncopial attacks, pneumomediastinum, pneumothorax, urinary incontinence or vomiting. ايه الكلاسيفيكيشن اوف كاف؟ كاف can be classified based on 3 حاجات، يا اما التايم فريم، يا اما الكواليتي، يا اما suggested etiology. According to time frame، الكحة ممكن تبقى acute لو it is lasting لغاية أسبوعين أو 3 أسابيع، أو prolonged acute لو it is lasting لغاية 4 أسابيع. الكرونيك كاف بقى هنقول الديفينيشن بتاعها according to the guidelines دلوقتي. الكواليتي اوف كاف، الكحة ممكن تبقى ناشفة أو ممكن تبقى ببلغم dry or wet cough، ممكن تبقى brassy cough or staccato أو الكاف المتقطعة. According to the suggested etiology، الكاف دي ممكن تبقى specific أو تبقى non-specific. طيب رغم أهمية الكحة كعرض أو الكاف as a symptom، هل كان لها guidelines قبل كده؟ لا،
الحقيقه ما كانش لها جايد لاينز لغايه المجموعه دي اللي هي قدامنا ما جت، اللي هي بتاخدها ان شانج وجون اوبنهايمر، اللي هم امريكان وبيشتغلوا مع الاي سي سي بي، الامريكان اي سي بي، امريكان اكاديمي اوف تشيست فيزيشنز، اللي هي ابتدت تبحث في موضوع الكف بالعموم والكرونيك كف عند الاطفال على وجه الخصوص، وابتدوا من 2006 يبحثوا. الناس دي عملت مجهود كبير جدا، جمعت كل الارتكلز اللي اتكتبت على الكف Diagnosis, Etiology, Treatment and Complications وقريتهم كلهم، وده included الاطفال من سن 0 ل 14 سنه اللي كانوا بيكحوا يوميا لمده اكثر من 4 اسابيع. الداتا جابوها من البريتش ومن الكوكرين والبابمد والايميل الاي ام بيس، واحب اقول لكم ان البريتش ارتكلز اللي لموها كانت في خلال 37 سنه، من سنه 66 ل 2003 عشان ندرك المجهود اللي هم عملوه. وبعدين في الاخر كان عندهم 274 ارتكلز اللي هي meeting their inclusion criteria، اللي هي كانت randomized controlled trials، ونشروا اول مره جايد لاين سنه 2008، عملوا لها ريفيجن سنه 2015، والموست ريسنت ابديت اللي هو هنتكلم عليه النهارده في 2020. اول حاجه اتكلموا عليها الديفينيشن اوف chronic cough، وقالوا انه for children aged less than 14 years او لغايه 14 سنه we suggest defining chronic cough as the following، اللي هي any daily cough for more than 4 weeks in duration. اي طفل بيكح كل يوم اكتر من 4 اسابيع حطوه تحت الكاتيجوري دي. Why use guidelines؟ ليه حاجه مهمه ان احنا يبقى عندنا guidelines to a certain disease or certain symptom؟ عشان using المانجمنت algorithm او الباثويز ده لقوه literally potentially improves كل الكلينيكال outcomes. زي دلوقتي عندنا guidelines for asthma بالنسبه لنا في الشست، وادي guidelines بتاعه الكرونيك كاف. الكاف ايتيولوجي جايد لاينز هنبتدي نقولها بقى. اول جايد لاين او اول حاجه اللي قالوها لنا انه children are not small adults، مش لازم نعامل الاطفال كسمول ادلتس، يعني ما نقدرش ناخد الجايد لاينز بتاعه الكرونيك كاف بتاعه الادلتس ونطبقها على الاطفال. ليه بقى؟ علشان common etiologies of chronic cough in adults are not presumed to be common in children. دي اول حاجه. الحاجات اللي بتسبب للاطفال امراض او للكبار امراض خفيفه ممكن في الاطفال تسبب امراض جامده جدا، زي الفيرال انفكشن. الكبار لما بيجي لهم ادينو فيروس او راينو فان كولد عادي، بالنسبه للاطفال لا. Viruses responsible for common cold in adults may cause serious respiratory illness in children. وريسبيراتوري ماسكوليتشر وتشست وول ستراكشرز بين الكبار والصغيرين. كمان في ديفرنس ان ميديكيشن ريسبونس، الادويه اللي بتنفع للكبار مش دايما بتنفع للصغيرين. كمان عندنا بقى احنا صعوبه في الاطفال ان الميديكال هيستوري ان يونج كيدز is limited by parental perception how they will perceive السيمتومز بتاعت الطفل بتاعهم، والافيلابيلتي هل البيرنتس دول موجودين ولا لا، منتبهين ولا لا. كمان الايدج والكلينيكال سيتنجز بتاع الاطفال لازم يتاخد into consideration. عايشين في انهي country، عايشين في انهي region. When we are going to evaluate anything this is very important. ولهذا السبب السببين الكبار دول اللي ادولهم grade 1B in evidence based لازم يبقى عندنا جايد لاينز بتاعت الاطفال ولا نعتمد على الجايد لاينز بتاعت الكبار. كمان من ضمن الجايد لاينز قالوا لنا ان children with chronic cough the etiology should be defined and treatment should be etiologically based. لما يجي لي عيان طفل عنده chronic cough اللي احنا بنقول هيكح يوميا اكتر من 4 اسابيع، ده لازم ادور افليه عشان ادور على الايتيولوجي بتاع الديزيز بتاعه واديله تريتمنت according to the etiology. ما اديش empirical treatment
as much as possible. احاول ادور على السبب وبعدين اعالج. ايه بقى ما دام بنتكلم ايه الاتشارجز بتاعه الكف لكن كله طبعا مهم، زي الهايبر sensitivity of receptors after infection، reactive airway disease زي في الاسثما، bronchitis or tracheitis caused by infection or smoke exposure، bronchiectasis سواء due to cystic fibrosis or non-cystic fibrosis، foreign body aspiration، habitual cough، recurrent aspiration، gastroesophageal reflux disease with or without aspiration، pertussis is a cause in infants and children، tracheomalacia and bronchomalacia، inhaled irritants including tobacco smoke irritation of the external auditory canal، hypersensitivity, pneumonitis, and others. These are among the most important causes of cough. بالنسبه للايدج بتاعنا زي ما كنا بنقول لازم ناخد الايدج into consideration. guidelines قالت لنا كده ليه؟ عشان according to the age في certain diseases بتبقى نفكر فيها قبل الثانيه. يعني لو الايدج اقل من 1 year هفكر في congenital malformations في اللنجز وفي الايرويز، هفكر في الجيرد. لو من 1 ل6 سنوات هفكر في respiratory infections first and then asthma وبعدين الفورين body aspiration. لو اكثر من 6 years هفكر في الاسثما الاول وبعدين هفكر في الجيرد pulmonary tuberculosis bronchitis and others. يبقى ده ليه الايدج should be taken into consideration. بالنسبه بقى للكرونيك كاف دايجنوسيس زي اي حاجه، اول حاجه هنبتدي بهيستوري اند اكزامينيشن. احنا قلنا الجايد لاينز قالت لنا فتشوا كويس قوي عن الاتيولوجي قبل ما تدوروا على تريتمنت او قبل ما تدوا تريتمنت. فعشان نفتش على الاتيولوجي لازم ناخد جود هيستوري ونعمل جود اكزامينيشن. الحاجات في الهيستوري ايه الحاجات اللي هنسال عليها؟ المهم اللي احنا نسال عليها how and when did the cough start؟ هل الكاف ده wet او dry cough؟ ده مهم. الباترن of this cough does it come in clusters مثلا ورا بعضيها كده بحيث ان الطفل مش قادر ياخد نفسه؟ ايه التريتمنتس اللي الطفل اخذها للكاف ده قبل كده وكانت partially نفعت او ما نفعتش على الاطلاق؟ هل في حد في الفاميلي عنده نفس الكونديشن؟ هل الكحه دي اكتر في الليل ولا في النهار؟ هل هي associated with wheezing or not؟ وهنا لازم نوضح للام والاب الويزنج ده معناته ايه؟ لانه بيتاخد البرسبشن بتاعه مختلف من حد لحد. هل في change in the pattern of work of breathing؟ يعني في ديسنيا مع الكاف ده ولا لا؟ هل في fever او في weight loss؟ هل الكاف ده triggered by feeding ولا لا؟ دي اهم الاسئله اللي ممكن ان احنا نسالها. بعد كده في الاكزامينيشن بندور على حاجه اسمها the cuff pointers. ايه هم الكاف pointers دول؟ اللي هم presence of symptoms and signs of an underlying respiratory disease او systemic disease، ودول بيسموهم في الجايد لاينز specific pointers للكاف، حاجات بتشير على الديزيز اللي هو ورا الكاف الكرونيك اللي احنا شايفينها دي. وبنشوف when any of these symptoms and signs are present في الحاله دي الكاف ده بنسميه specific cough. لو لقينا اي حاجه من symptoms او signs يبقى الكاف بتاعنا ده بقى specific. يبقى احنا عرفنا الاول ان الكاف كرونيك اكتر من 4 اسابيع كحه. نمره 2 هل هو specific ولا non specific؟ لو لقينا حاجه من الكاف بوينترز اللي هنقول عليها يبقى specific. لو ما لقيناش يبقى non pointers. وفي عندنا pulmonary cough pointers. السيستميك symptoms and signs ممكن نلاقي cardiac abnormalities، ممكن نلاقي digital clubbing، ممكن نلاقي failure to thrive، neurodevelopmental abnormalities، immune deficiency primary or secondary and others. البلمونري بقى symptoms and signs ممكن نلاقي chest pain، daily moist cough، ممكن نلاقي hemoptysis، abnormal cough characteristics نلاقي brassy cough ده موجود في البلاستيك bronchitis، paroxysmal cough، post cassive vomiting، staccato cough، او الكاف ده يكون موجود since birth. ممكن نلاقي recurrent pneumonia، ممكن نلاقي hypoxia and cyanosis. بالنسبه للpulmonary symptoms and signs بندور على history of previous lung disease or predisposing causes، neonatal lung diseases، foreign body aspiration. بنشوف في exertional dyspnea or not، dyspnea at rest or tachypnea، في any chest wall deformity،
في any auscultatory findings زي wheezes او crackles. بنشوف الchest X-ray abnormalities وبنشوف الpulmonary function test abnormalities لو موجوده يبقى دي one cough specific disease. طيب نيجي نربط بقى بين الكاف بوينترز والاتيولوجي. هندي امثله. لو لقينا ويزنج وديسنيا اون اكزيرشن واتوبي بنفكر في asthma. لو لقينا فيه لو لقينا chest deformity بنفكر في underlying chronic lung disease او interstitial lung disease. لو لقينا symptoms worsening after fever or after feeding or when lying down بنفكر في GERD. لو لقينا auscultatory findings نفكر ممكن في chronic lung disease لما نلاقي crackles على طول في الchest chronic lung disease. Digital clubbing and failure to thrive ممكن point to cardiac disease and systemic immune deficiency. يعني ده الكاف pointers اللي احنا قلنا عليها some of the cuff pointers and the etiology. طيب الكاف كواليتي هل لها علاقه بالاتيولوجي؟ ممكن. لو لقيت barking or brassy cough بنفكر في croup او tracheomalacia. لو لقينا paroxysmal cough associated or not with a whoop in an inspiratory whoop بنفكر في البرtussis والبarapertussis. لو لقينا dry and staccato cough بنفكر في chlamydial infection in infants. لو الكاف كانت productive عندنا 3 حاجات بنفكر فيهم هما sinusitis, the protracted bacterial bronchitis and bronchiectasis. قالت لنا ايه الجايد لاينز بقى في بتقول لنا ايه كمان؟ Basing the testing algorithm on clinical history and examination such as using cuff pointer is very important. يعني بنفكر بعد كده في الانفستيجيشنز according للكاف بوينترز اللي احنا شفناها. خلتنا نفكر في specific disease ونقول دي specific cough، نفكر بقى في الانفستيجيشنز اللي هنعملها بعد. أول حاجة بنشوف الكاف دي هل هي dry cough ولا wet cough. بالنسبة للدراي cough لو عندنا dry cough ايه الانفستيجيشنز اللي احنا الجايد لاينز بتنصحنا ان احنا نعملها؟ هي chest X-ray ولو الايج appropriate بنعمل pulmonary function test او spirometry. بس هم دول اللي احنا بنعملهم لو لقينا dry cough. اول حاجه chest X-ray، ثاني حاجه spirometry للاطفال من 3 سنين واحنا طالعين، وبنعمل pre and post beta agonist. ليه بقى بس دول؟ عشان chest X-ray is readily attainable، سهل قوي في كل حته موجوده، والسبايرومتري كمان بقت دلوقتي موجوده في سنترز كتيره، ولو جود هاندز ان جود هاندز بتوري الطفل ازاي وتعمل a good spirometric test هتقول لنا ده obstructive ولا restrictive lung disease. بعد كده بتقول لنا ايه تاني الجايد لاينز؟ ان الاطفال دولت اللي عندهم dry cough if you clinically suspect asthma a test for airway hyperresponsiveness should be considered. يعني الطفل اللي عنده dry cough ده وعنده risk factors for asthma وعنده family history وكان عنده اتوبي وهو صغير وانا بفكر قوي في الاسما، مش بس هكتفي بالاكس راي والسبايرومتري، لا ده انا كمان هعمل له airway hyperresponsiveness احطها في دماغي واعملها. بعد كده كمان بتقول لي ايه؟ ان انا هوقف على كده. I will not routinely perform additional tests زي skin prick أو منتو أو bronchoscopy أو chest CT. These should be individualized and undertaken in accordance to the clinical settings and the child's clinical symptoms and signs. يعني بس لو أنا شكيت إن هو يعني 95% أسمى هوقف على كده، هعمل له chest X-ray، هعمل له السبايرومتري before and after البيتا اجونست، وهعمل له ممكن برونكيال هايبر ريسبونسيفنس. شكيت بقى في حاجه ثانيه يبقى هبتدي افكر في other tests according للبوينترز اللي انا لقيتها history and by examination. طيب لو لقيت risk factors for asthma موجوده وعاليه قوي والسسبشن بتاعي عالي
ممكن ادي كمان a short 2 to 4 weeks trial of 400 microgram per day of beclomethasone equivalent اديها له, and these children should be always re-evaluated in 2 to 4 weeks. هديله الدوز دي وهشوفه بعد اسبوعين ل4 اسابيع عشان to verify my diagnosis for asthma. طيب مين بقى اللي هعمل له تشات سي تي او فلكسبل برونكوسكوبي؟ التشات سي تي الحقيقه تول مهمه قوي, high resolution. It is a gold standard for evaluation of small airway anatomy. لو انا شاكه في حاجه في السمول airways ممكن I can proceed ل CT. لكن هحط في دماغي ان lifetime cancer risk is age and dose dependent. كل ما كان الطفل صغير وكل ما كررت السيتيات كل ما ده هيديني الريسك فور كانسر. واحط في دماغي انه a single chest CT scan بتساوي 300 اشعه عاديه. طيب الفلكسبل برونكوسكوبي اعملها امتى؟ if we suspect airway abnormality, if there is localized radiological changes, if there is suspicion of inhaled foreign body, الويزنج اللي انا سامعه ده والدراي كوف دي كلها due to inhaled foreign body, if there, to evaluate aspiration lung disease, and in micro studies and doing BAL, bronchoalveolar lavage. طيب العيانين دول بتوع الدراي كوف احنا قلنا هنعمل لهم ايه؟ لو شكيت ان الدراي كوف ده is due to bordetella pertussis, يعني الطفل ده عنده بورديتيلا بيرتاسيس انفكشن, يبقى I will proceed بقى ان انا اعمل التست دي. طب انا اشك ازاي؟ برضو التشست جايد لاينز قالت لي انه اي طفل عنده كرونيك كاف وعنده بوستاتيف فوميتنج باروكسيزمال كاف او انسبيراتوري ووك, هو ده انا هشك ان هو عنده بورديتيلا سواء كان متطعم او مش متطعم, و I will proceed بقى ان انا اعمل بورديتيلا بيرتاسيس investigations. يبقى ده بالنسبه للدراي كاف. طيب نيجي بقى للبرودكتيف كاف جايد لاينز. هعمل ايه؟ قالت لنا الجايد لاينز ان children with chronic productive purulent cough should be always investigated to document the presence or absence of bronchitis. لو عندي طفل بيجيب purulent sputum واكسسيف purulent sputum ده لازم اعمل له investigation to exclude the presence of bronchitis, سواء البرونكيتس دي كانت لوحدها او underlying another disease زي cystic fibrosis او immune deficiency. يبقى نفتكر قوي اي طفل يجي لي عنده productive cough profuse sputum وpurulent وبيجي exacerbation and remissions, I should evaluate him for the presence or absence of bronchitis. بعد كده الوات او productive cough unrelated to an underlying disease and without any other specific cough pointers بيقترحوا ايه بقى؟ لقيت انا عيان عنده productive cough, I excluded the presence of bronchitis او cystic fibrosis او immune deficiency, وبرضو عنده productive cough بيقولوا الجايد لاينز احنا نديله اسبوعين من antibiotics targeted to the common respiratory bacteria, الثلاثي المرح اللي احنا عارفينه, Streptococcus pneumoniae, Haemophilus influenza, and Moraxella catarrhalis, و according to the local antibiotic sensitivities الموجوده في الحته اللي احنا فيها. هدي اسبوعين antibiotic. الكاف ريزولف بعد اسبوعين, وبعد الانتيبيوتكس اللي احنا اديناها مظبوطه according to cultural sensitivity بيقولوا في الجايد لاينز. يبقى احنا هنا وما عنديش اي سبيسيفيك كاف بوينترز زي ما قلنا قبل كده, نقدر نشخص protracted bacterial bronchitis, وهنقول ايه هي البروتراكتد بكتيريال برونكايتس بعد ثانيه واحده. طيب ما كفش بعد الاسبوعين الاولانيين من الانتيبيوتكس وبرده ما عنديش كاف بوينترز ظاهرين, يبقى هديله كمان اسبوعين من الانتيبيوتكس according to culture and sensitivity, وهعتبره برده protracted bacterial bronchitis, وهستنى يمكن تظهر لي كاف بوينترز pointing to another specific disease underlying it. طيب احنا قلنا البروتراكتد بكتيريال برونكايتس هي عباره عن ايه؟ عباره عن bronchitis caused by bacterial infection in the conducting airways in children who are otherwise healthy. الطفل healthy completely, الحاجه الوحيده اللي عنده هي productive cough اللي بقت chronic, قعدت اكتر من 4 اسابيع,
ودورت على كاف بوينترز ما لقيتش ولا كاف بوينتر، والبوزيتيف اورجانيزم هم ثلاثي المرح بتاعنا اللي احنا قلناه هم اللي بيبقوا موجودين. والدايجنوسيس بتاع البروتراكتد بكتيريال برونكايتس is based on the presence of isolated wet cough for more than 4 weeks. Resolution of cough with appropriate antibiotics and the absence of an alternative cause. لو استجاب الانتيبيوتكس يبقى احنا اتاكدنا ان الدايجنوسيس بتاعنا of protracted bacterial bronchitis ده مظبوط. طيب هل احنا نعمل further investigations للعيانين بتوع productive cough؟ In productive cough unrelated to an underlying disease and without any other specific cough pointers بنقول ايه؟ If it persists after 4 weeks of appropriate antibiotics لازم نعمل further investigation زي ايه؟ زي flexible bronchoscopy with quantitative cultures and sensitivities with or without a chest CT. يعني ممكن اعمل بقى هنا bronchoscopy and CT. طيب دلوقتي احنا خلصنا الدراي كاف والويت كاف وقلنا بنمشي ازاي، الباث واي بتاعنا ازاي. هنقول شويه جايد لاينز for other some chronic common problems اللي بتسبب برضو الكرونيك كاف زي الابر ايرواي disorder upper airway disorders وعلاقتها بالكاف. upper airway cough syndrome اللي هو post nasal drip عندنا في الادلتس ده بيبقى عباره عن ريفلكس لما البوست نيزل دريب بيجي في الفارنكس بتريجر الكاف. It is well documented in adults ومعروف. لكن هل هو في الاطفال ده موجود؟ لا. في التشيلدرن مفيش حاجه زي كده، لكن بيقولوا انه علاقه البوست نيزل دريب مع الكاف اللي بتبقى موجوده في الاطفال هي ان هما الاثنين عندهم the same etiology either infection or inflammation. ما هوش ريفلكس زي الكبار، ولكن ما عندناش كمان RCTs on therapies for upper airway disorders in kids. من لغايه دلوقتي ما فيش randomized controlled trials هل نعالجه ازاي في الاطفال، لكن غالبا بنعالج الانفكشن او الانفلاميشن اللي موجود في الساينسز بتخف الكحه عند الاطفال. طيب what about GERD and the chronic cough in children? Proof that gastroesophageal reflux causes chronic cough in kids is rare. ودي حاجه ايه مفاجاه بالنسبه لنا لان احنا كلنا كنا فاكرين ان الجيرد هو سبب من اسباب الكرونيك كاف. Infants often regurgitate كل الاطفال بيقشطوا زي ما احنا عارفين، لكن few well infants stop with these episodes. قليلين قوي اللي بيكحوا مع episodes of regurgitation. يعني regurgitation كتير قوي في الاطفال، لكن الكحه بتاعتهم ان تبقى موجوده كرونيك كاف ما هياش موجوده. يبقى اذا الجيرد مش هو بس الوحيد، هو the sole cause of chronic cough in these children. الجايد لاينز قالت لنا ايه؟ قالت لنا ان treatments for GERD بقى لو هو gastroesophageal reflux disease should not be used arbitrarily when there are no GIT clinical features of gastroesophageal reflux such as a recurrent regurgitation, dystonic neck posturing in infants او heartburn او epigastric burn in older children. يعني مش اي طفل بيقشط كتير او لو ما عنديش اي بروف ان هو عنده جيرد فعلا ما تجيلوش الادويه بتاعت الجيرد. طيب لو عندي طفل عنده برونكيولايتس وخلصت، ودي حاجه بنشوفها كتير قوي، وبعديها فضل يكح لمده اكتر من 4 أسابيع. احنا عارفين دي حاجه كومن وبتبقى موجوده. الكاف جايد لاينز بتقول ايه؟ انه الكاف should be managed according to the chest pediatric chronic cough guidelines اللي احنا قلناها. asthma medication should not be used for the cough. مش هندي بخاخات ولا حاجه اللي بتوع البرونكولايتس اللي هم البوست فايرال برونكولايتس اللي بيقعدوا يكحوا مده طويله بعد كده. unless other evidence of asthma is present and inhaled osmotic agents are not to be used. لا نستخدم inhaled osmotic agents ولا نستخدم asthma medication، رغم ان المونتيلوكاست بينفع في الحاجات دي، لكن ما we don't proceed ان احنا ندي corticosteroid inhalation او اي حاجه. طيب اخر حاجه ايتم هنتكلم عليه اللي هو psychogenic cough. الجايد لاينز بتاعته بتقول ايه؟ The presence or absence of nighttime cough or cough with a barking or honking character should not be used to diagnose or exclude psychogenic cough or habitual cough.
يعني الطفل اللي ما بيكحش غير بس بالليل او عنده بس باركينج كاف او هونكينج، لا مش this is not a pointer to psychogenic cough. لا لازم يبقى عندنا other pointers. قالوا ايه؟ قالوا ان diagnosis of psychogenic or tick cough should be made when the patient manifests the core clinical features of ticks. لانه psychogenic cough ده ممكن يبقى part of a tick. فقالوا لازم يبقى معاه، لازم تنطبق عليه الحاجات اللي هنقولها دي. suppressibility، distractibility لما تخلي الطفل ما ياخدش باله ويقوم يبطل الكحه، suggestibility، variability and the presence of premonitory sensation when not the cough is single or with many other ticks. الكحه لوحدها او معاه another tick بيقعد يعمل في زوره كده والكلام ده، مش هنشخصها سايكوجينيك كاف الا لو انطبقت عليه الحاجات اللي احنا قلنا عليها دي. لان الحقيقه السايكوجينيك كاف من الحاجات اللي بتدوخ الدكاتره وبتدوخ الناس، ومش عايزين نستسهل ولما ما نلاقيش underlying specific cough pointer ونستنى نقول انه ده سايكوجينيك كاف. لازم تنطبق عليه الحاجات اللي احنا قلنا عليها. بالنسبه سايكوجينيك كاف بيقولوا ايه في الجايد لاينز؟ نجرب non pharmacological trials of hypnosis or suggestion therapy or a combination of reassurance counseling او referral to اهم حاجه psychologist دكتوره ايمان زكي والفريق بتاعها، هم هيساعدونا في السايكايتريست او السايكولوجيست اللي بيشتغلوا معاهم، هم اللي ممكن يساعدونا في السايكوجينيك كاف اللي موجوده. اخر حاجه هنتكلم عليها chronic non-specific cough، اللي هو الكاف اللي احنا مش لاقيين لها بقى اي سبب. لينا العيان من اشتاس وراسه وخدنا جود اكزامينيشن مش لاقيين سبب. It is a dry chronic cough in an otherwise healthy child which has no other clinical symptoms associated with it. خلي بالكم دي dry cough مش زي بتاعت البروتراكتد بكتيريال برونكايتس الثاني برضو عيل سليم، لكن بتبقى الكاف ما هياش dry، بتبقى productive cough. دي dry cough، طفل عنده dry cough وسليم تماما ما عندوش اي حاجه، ودورنا على كل الحاجات underlying specific pointers ما لقيناش حاجه. The majority of children with non-specific cough دول بيبقوا لقوهم عندهم ايه؟ is associated with an increased cough receptor sensitivity and post-infectious cough. ده بيجي لهم viral infection والكاف ريسبتورز بتاعتهم بتبقى sensitive، يفضلوا يكحوا مده طويله بعد دور البرد او اي حاجه اخذوها، اي viral upper airway viral infection. Some studies suggest that it may resolve spontaneously، ممكن من غير اي علاج او اي حاجه تروح بعدين. الجايد لاينز بتقول لنا in children with non-specific cough may spontaneously resolve but children should be re-evaluated for the emergence of specific etiologic pointers. العيان ده تجيبه بعد شهر تشوفه تاني هل ظهر عليه اي حاجه جديده، الدراي كاف دي قلبت مثلا برودكتيف، الدراي كاف دي ظهرت معاها اي سيمبتومز او ساينز من اللي قلنا عليهم كاف بوينترز، يبقى ابتدي اعالجه. ما ظهرتش يبقى برضو انا في الاتيولوجي بتاع النون سبيسيفيك. What about the over the counter cough medications؟ بيقولوا ايه؟ هنا بقى بنتكلم على over the counter للاكيوت cough. The use of over the counter cough and cold medicines should not be prescribed، مش هنكتبها الا if they have been shown to make cough less severe or resolve sooner. لو احنا متاكدين ان هي هتهدي كحه او يعني مش بس نكتب دواء كده وخلاص، لازم نبقى متاكدين ان هو فعال او هيعمل ريزولوشن للكونديشن دي soon. وبعدين دي سلايد بقى انا بديها لزميلي العزيز استاذ دكتور مدحت، استاذ دكتور معلش الاسم رايح مني دلوقتي، انه الهاني may offer more relief for cough symptoms than no treatment. العسل دكتور ممدوح عبد المقصود يعني زميلي الفاضل والعزيز، وانا اسفه يعني السن بقى بيأثر على الذاكره. الهاني may offer more relief for cough symptoms than no treatment. يعني لو انت بقى ناوي مش هتدي علاج، لا ادي عسل، هيهدي الكاف symptoms وهو احسن من الدايفنهايدرامين or the placebo
لكن بيقولوا ان هو مش احسن من الدكستروميثورفان، لكن الدكستروميثورفان عارفين ان له سايد افكتس ومش بنقدر نديه لكل العيانين، فاذا اخترت ادي العسل. آخر حاجة avoiding using codeine containing medications because of the potential for serious side effects including respiratory distress. من فضلكم ما نديش codeine containing medications. السجاير طبعا ممنوعه، واي environmental toxicant في حاله chronic cough ناخد بالنا عليها ونمنعها تماما. واحنا عندنا قصص كتير اطفال شفناهم كانوا محطوطين في environment polluted وجالهم up to interstitial lung disease و chronic cough، فلازم طبعا we should avoid، وده طبعا حاجه معروفه. Are these recommendations valid؟ هل هي صحيحه وهل هي فعلا بناخد بيها؟ ايوه، بقول لكم ايوه بالفم المليان، لان الريكومنديشنز دي بعد الفاينل ريفيجنز اللي هم بيعملوها حصل معاهم internal واكسترنال اوديشن من كل الحاجات اللي انتم شايفينها دي من 1 لغايه 6، من كلهم رجعوا عليهم وشافوا ريكومنديشنز وهي تنفع تتطبق ولا لا. وزي ما انتم شايفين it is simple and it is available لان احنا نطبقها. And thank you very much.